اخوانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هذا الفيديو هذا كيبان لكم الوهله الاولى، يعني شخص عادي كيجي عند واحد السيد droguerie، كيتقدى عنده، كياخذ عنده شي حاجة خفيفة ظريفه. المهم ها هو هز واحد السطل ديال الصباغه، كيبان لكم بحال السطل ديال الصباغه ديالو عادي جدا، وكيدير البلاصة لل client باش ال client اللي قبل اللي واخا اللي يجي بعد منه تقداو ياخذوا اللي خاصهم. المهم هو داك السطل ديال الصباغه هزو وحطو حدا رجليه هكذاك، وكيتسنى في السيد باش يسربيه، وكيقول لعباد الله صافي دوزو خذوا نتوما اللي خصكم، ما كاينش المشكل. اسمعنا راه ولد الناس، وهذا السيد تبارك الله ما شاء الله كيبان بعقله والهندام ديالو مزيان، يعني ما بينش عليه بتاتا بانه شفار او نصاب او اي حاجه. المهم شوفوا معايا، والتليفون هزو في اليد، زعما السيد راه ما مساليش، راه خدام، راه عنده شغالات، راه جاي باش يقضي شي حاجة ويمشي بحاله. المهم الاخوان ما تصدموش ما تصدموش وما تصدموش، ولكن واخا الوقت ما بقى ولات كتخدم. هذا السيد هذا راه شفار شفار، اش دا السيد. المهم كملوا معنا الفيديو باش تفهموا الفيلم من الاول. انا بديت لكم الفيلم من الاخر، نتوما خاصكم تكملوا معنا الفيديو باش تفهموا الفيلم. المهم هو الفيلم نعاودو من الاول. السيد حل المحل ديالو كيترزق الله ما عليه ما بيه، تجي عنده هذا السيد ها هو اللي لابس هذا التريكو بيض وفيه الكاروات، ها هو درنا ليه la flèche باش يبان لكم. المهم السيد كيبان بعقلو، كيبان راجل محترم وما خاصو حتى شي خير، من الهندام ديالو كيبان ما خاصو حتى شي خير، عادي جدا، يعني شخص طبيعي ما بيناش عليه بانه نصاب او شفار بتاتا، ما يمكنش تدي ولا تجيب من هذا السيد هذا. المهم قال ال droguerie هذا عطيني الله يرحم الوالدين واحد 3 دراهم ديال المسمار. اش خد؟ 3 دراهم ديال المسمار، 3 دراهم ديال المسمار، كنعاود ناكد عليها، يعني 3 دراهم ديال المسمار. وشوفوا معايا هذيك اليد هي خاشيه تما، حاط يدو على هذاك السطل ديال الصباغه باش يقربوا حداه، باش ملي يكون غادي ها هو الشي ها هو هزو بهاد اليد، ها هو حطو تما. واحد السيد اللي موراه تما راه شافو ولكن ما قدرش يدوي وما دا ما جاب حتى هو، يصحاب هو السطل ديال الصباغه ديالو. المهم ما عليناش، خاص السطل ديال الصباغه حطو حداه، ضمنو تما وحطو في الطريق. ها حنا نعاودو لكم الكاميرا الاخرى، ها هو غنعاودو لكم من الاول. ها هو غادي يهز السطل ديال الصباغه، شوفوا فيه هذا السيد اللي لابس البيض، ها هو دابا هاد الكاميرا من جهة اخرى باش يكون كلشي واضح. ها هو هز السطل ديال الصباغه، ها هو حطو تما، هو داك السيد الاخر مشى باش يعبر لي 3 دراهم ديال المسمار، ها هو السطل ديال الصباغه حطو اللور باش ملي يكون غادي يدي معاه ويطلع. ها هو داك السيد مول المحل مسكين راه مشى كيضرب تمار باش يعبر لي واحد 3 دراهم ديال الصباغه، وما فراسوش بان هاد السيد تكا عليه بواحد السطل اللي كيدير على الاقل واحد 500 درهم، يعني 500 درهم اللي كيدير هادي قليله، 500 درهم السطل ديال الصباغه. وهاد السيد ما صور معاه حتى فرانك في هذوك 3 دراهم ديال المسامر. المهم الاخوان الله يجازيكم بخير، اهم حاجة بانه بغيت هاد السيد هذا يتبارطاجي هاد الفيديو هذا باش كلشي يعرف هاد الشفار هذا، باش كلشي يعرفو ويردوا معاه البال. المهم الاخوان بلا ما نوصيكم، وهاد ال droguerie هذا راه موجود في حي القدس بالبرنوسي بمدينة الدار البيضاء. اخوان partage ثم partage ثم partage باش الناس اللي في البرنوسي يردوا مع البال مع هاد الشفار هذا. الله يعاونكم الله يسهل.